السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بونسوار لي زامي. واحد المستجد فيما يخص الصحراء المغربية الحبيبة، وفيما يخص الوحدة الوطنية للمملكة المغربية من طنجة للقويرة، وكذلك مستجد فيما يخص واحد التحويل، واحد شونجمون يعني في الخطاب الشعبوي، في الخطاب لبعض المسؤولين السياسيين الجزائريين، وكذلك خطاب في ديال بعض العناصر من الشعب الجزائري فيما يتعلق بالصحراء المغربية. كتعرفوا إخواني أخواتي، إحنا لا طالما كنا كنقولوا بأن الصحراء مغربية، وكنا كنقولوا بأن الجماعة الإرهابية بوليزاريو هي فقط من صناعة بومدين، وهي تنخر في الاقتصاد الجزائري بحالها بحال الدودة، كتاكل في الخزينة العامة للجزائر، كتاكل يعني في يعني في الميزانية ديال الجزائر، في الوقت اللي هناك مدن كثيرة من الجزائر محتاجة بزاف بهاد الأموال الطائلة اللي كتصرفها الحكومة، هذا النظام البومدياني المجوسي العسكري الجزائري على الجماعة الإرهابية. هاد الكلام لا طالما قلناه حنايا المغاربة، لا طالما قالوه المغاربة مسؤولين أو صحفيين أو ناس عاديين، مثل مبارك المغربي في وسائل التواصل الاجتماعي. اليوم خوتي خواتاتي، كما شفتوا التظاهرة اللي داروها المرتزقة بوليزاريو في لا بلاس دا ريبوبليك à Paris. شفنا on a vu un Algérien avec un drapeau algérien. Il était en train de se manifester du côté des Marocains avec le drapeau marocain. هنا كنقولوا اول مره كنشوفوا ان شونجمون ديجا من البوبل، يعني الشعب بدا كيفيق، والحمد لله حنا بغينا يفيق باش ينقي بلادو من الخونه، باش ينقي بلادو من الحركه، باش نبقوا بنادم هاد النظام هذا اللي كون هذيك الجماعه الارهابيه في جنوب تندوف، وخلاها تبدا تنخر لي في الاقتصاد. وهذا هو السبب اللي جعلني اليوم ندير لكم هذا الفيديو هذا، ونقول لكم ان هذا السيد هذا اللي كتعرفوا، عمار السعداني اللي هو كان تقلد بعض المناصب في النظام الديكتاتوري البومدياني المجوسي، وفي ابارتير دو 2016 كان هو السكرتير جينيرال ديال الاف ال ان، ديال الجماعات جماعات اللي كنسميها انا جبهة التزوير الوطني، اللي هما كيسميوها جبهة التحرير الوطني، انا كنسميها جبهة التزوير الوطني. هاد عمار السعداني اللي هو اصلا، انا بالنسبه ليا سي با ان الجيريان باسكو لي اون تونيزي، رغم انه كان في هذه العصابه، كان داخل منها، يعني باش يكون سيكريتير جينيرال ديال جبهة التحرير الوطني اللي هي كتحكم الجزائر منذ 1962 حتى ليومنا هذا. يعني السيكريتير جينيرال ديالها، يعني راه تبارك الله، الانسان ملي كيخرج على الصمت ديالو وتيقول داكشي اللي كنا حنا كنقولوه المغاربه، وكيخرجوا الجزائريين يسبونا، كنتسبوا في كنتسبوا في بلادنا، وكنتسبوا في العرض ديال النساء ديالنا، وكنتسبوا في المملكه المغربيه ديالنا، وكنتسبوا في مالكنا. علاش؟ لاننا كنقولوا الحق. ها هو اليوم الحق كينطق به السكرتير جينيرال ديال ليفيلين، ديال جبهة التزوير الوطني، هو عمار السعداني. عمار السعداني اللي معروف بالفساد ومعروف بالسرقه، لان كان تيدير حتى هو بحالو بحال خوتو، ما غاديش نلوموه. كان تيدير بحالو بحال كاع جميع الناس في النظام الجزائري، كان تيدير بحالو بحال جميع المسؤولين في الحكومة الجزائرية، كيتزحقوا كلشي كيشفر، كلشي كيشفر، واللي تكلم يشبع عصا، وبوليزاريو تشفر وهما يشفروا. هاد عمار السعداني الى في ان انتروتيان مع الجورنال تيسا، وانا جبت لكم السؤال اللي طرحت عليه تيسا بارابور الصحراء الماروكان. سمعوا ايها الشعب الجزائري، الله يستر عليكم، سمعوا ايها الجزائريين الاحرار، الا بغيتوا تفهموا، ما بغيتوش تفهموا زيدوا قدام حتى تخرجوا في الحيط.
حنا المغاربه كنصحوكم وكنحلوا لكم عينيكم باش تنقوا بلادكم وتفيقوا وتعيقوا الا بغيتوا. ما بغيتوش بغيتوا تبقاو محتضنين الجماعه الارهابيه بوليزاريو وتصرفوا عليها، فلتعيش بوليزاريو على الاراضي الجزائريه. حنا المغاربه ما عندنا مشكل، لان المغرب كاين في الصحراء ديالو والصحراء في مغربها. وتصنتوا لهذا السيد هذا اش بغى يقول. هذا تيهضر لكم من داخل النظام، كيهضر لكم من داخل النظام اللي كيحكموا الحزب الواحد اللي هو جبهة التحرير الوطني. اسمعوا لا كيسيون. Par le passé, vous aviez exprimé un avis différent concernant la question du Sahara occidental. Vous le maintenez. الجواب ديالو: en vérité، اسمعوا أيها الجزائريون، دوك المعميين ولا كديروا بحال ما كتشوفوش ولا بحال ما كتفهموش. وتحيه للجزائري اللي هز الدرابو الجزائري وتضامن مع المغاربه خوتو ضد الجماعه الارهابيه بوليزاريو على بلاص لا ريبوبليك. اسمعوا لا ريبونس تاع عمار سعداني. En vérité, je considère d'un point de vue historique que le Sahara est marocain et rien d'autre. واش عباد الله كاينه شي جمله واضحه اكثر وضوحا من هذه. Il a été enlevé au Maroc au congrès du Berlin. Aussi, je pense que l'Algérie a versé pendant 50 ans des sommes faramineuses à ce qui est appelé le Polisario. Et cette organisation n'a rien fait et n'est pas parvenue à sortir de l'impasse. إذا خوتي خواتاتي، هذا الإنسان هذا اللي كيهضر معكم راه ما كيهضرش من فراغ، راه هو كان من كينتمي للنظام اللي كان كيسير هذه الجماعه الارهابيه، كان كينتمي للنظام اللي كانت كتفينونسي هذه الجماعه الارهابيه. اذا راه ما كيتكلمش من فراغ، ماشي جبنا شي واحد من المريخ وكيقول هذه الهضره. هذا اللي كيقولها يعني شاهد من قاع داركم. La relance entre l'Algérie et le Maroc est plus grande que cette question. حنا هادشي كنقولوه لكم منذ 1962، ولكن مع من كتهضر. Je pense que la conjoncture est favorable car il y a l'élection d'un nouveau président et le changement du système en Tunisie. Bien sûr, le changement il commence. L'Algérie se dirige vers une élection et un changement du système. La Libye aussi vit une transformation. يا سلام، يلا بان ليهم هما بان la conjoncture il est فافورابل، يعني تا التونسيين حقوا مارسوا حقهم في الديمقراطيه و يعني صوتوا على رئيس قال لك راه ليبيا لي اونطران دو سو ترانسفورمي حتى هي. هنا حنا كلشي هادشي ما كيهمنا، هو كيلمح لاعاده احياء الاتحاد المغربي العربي. لكن انا اللي كيهمني في السوجي ديالو هو قضيه الصحراء. يعترف بمغربيه الصحراء، يعترف بان الجزائر كتخسر ملايير الدولارات على واحد الجماعه ارهابيه، وهذه الجماعه الارهابيه تيقول لك بانها ما مستعداش انها تلقى حل. علاش ما مستعداش تلقى حل؟ لان كما كان مبارك المغربي كيقول لكم وجميع اليوتيوبر معه كان تيقول لكم راه هادوك الناس اللي كيستافدوا من هذا الكونفلي هذا ils sont pas prêts à trouver une solution à ce sujet-là, à ce conflit-là. Donc autant que eux ils gagnent de l'argent كما قال هو نزيدكم tout cela pour conquérir à relancer l'unité maghrébine comme l'ont voulu les vétérans de FLN et de tous les partis nationalistes du Maroc, d'Algérie, de Tunisie et de toute l'Afrique du Nord. Maghreb, الجزائر، تونس والافريك دو نور. يا با الصحراء الغربيه عند عمار السعداني وما عمرها اللي غادي تكون إسا tout le monde le sait. Je pense que la question du Sahara doit prendre fin et que l'Algérie et le Maroc doivent ouvrir leurs frontières et normaliser leurs relations. C'est pas facile خويا، سي با فاسيل خويا باش يفهموا الجزائريين هذا الكلام هذا. L'argent versé au Polisario, ce qui m'intéresse moi, est-ce qu'on a toujours dit depuis من 1962 حنا كنقولوا هذا الشيء للشعب الجزائري. L'argent versé au Polisario avec lequel ce membre se balade depuis 50 ans dans les hôtels de luxe doivent revenir
والسوق الهراس البيادح تامنراست et autres villes. C'est mon avis, même s'il doit déplaire à certains. Il a dit que la vérité. Même moi, je sais que c'est واحد عنصر من النظام, je sais que c'est un عنصر حركي, je sais un عنصر من les FLN, je sais un ancien chauffard, mais au moins, il a dit la vérité qu'on n'arrête pas de dire depuis longtemps. الفلوس قال لكم l'argent اللي كنعطيو لهاد البوليزاريو وكيسبالاد بها في لي زوتيل 5 ايطوال دون لو موند. هاد الفلوس خصها ترجع للمدن بحال سوق الهراس والبيادح وتامن راست بغيف ترجع للشعب الجزائري. حنا من 62 وكنقولوا لكم عباد الله راه كتلوحوا فلوسكم يعني في الماء. Arrêtez de financer cette organisation terroriste. Maintenant, tout le monde l'utilise contre vous. Le principe de détermination que vous demandez, vous êtes maintenant au piège de ce principe-là. L'Algérie, il est piégé par ce principe de l'autodétermination. إذا خوتي خواتاتي كنتمنى من الشعب الجزائري يسمع يقرا هاد القولة هذه ويشوف هاد السيد هذا راه il a dit que la vérité. Rien d'autre que la vérité. مبارك المغربي يحييكم ويقول لكم السلام عليكم ورحمة الله. تحيا الحقيقة، تحيا الحقيقة، تحيا الحقيقة. ولو تخرج من فم كلب كتبقى هي حقيقة. وهذا راه عمار السعداني، هذا هو من بين أعمدة النظام الجزائري منذ 1962. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.